السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يا صباح الفل ويا صباح الهنا ويا صباح السعادة ويا صباح التفاؤل على حبايبي في كل مكان. وحشتوني كتير كتير جدا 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 من اخر فيديو كنت بقدمه معاكم. النهارده جاي لكم بروتين جامد جدا جدا. جاي لكم بقى ايه؟ فيديو جميل ان شاء الله يعجبكم باذن الله، هتطلعوا منه بكل طاقة ايجابية. بس اول ما نبدأ الفيديو بتاعنا نصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهارده بقى يا حبايب قلب جايه لكم بقى ايه؟ بروتين جديد كده في اوضه النوم ان شاء الله. بعد طبعا كده ما اتوضبت وبعد ما اتدهنت وبقت ما شاء الله. طبعا غيرت بقى الايه مكان السرير طبعا. اللي كان يا حبايب، اللي كان متابعني بقى يا حبايب قلب بقى ايه يقول لي السرير كان فين في الاول. المهم يا حبايب قلب غيرت بقى طبعا الاوضه. انا سايبه طبعا الدولاب زي ما هو، بس غيرت نظام التسريحه والسرير. طبعا بقى ايه شلنا الملايه بتاعتنا كده وقلنا بقى ايه نغير كده الملايه ونحط ملايه جديده كده تكون يعني ايه ما شاء الله كده ايه فله شمعه منور. غيرنا الملايه بتاعتنا يا حبايبي وظبطناها كده وما شاء الله يعني ايه ظبطناه كده. وهنفرش طبعا السرير بتاعنا الجميل دون. بس يا ولاد والله العظيم الأوضة بجد اتغيرت جدا جدا والدهان بتاعها بقى جميل ما شاء الله. وانا مبسوطة جدا بجد، مبسوطة قوي يا ولاد. المهم طبعا بقى ايه ظبطنا الملايه كده. نحط بقى ايه المخده بتاعتنا وده المفرش. طبعا الجو برد جدا جدا ما عادش زي الاول يا بنات. الجو فعلا عبي برد قوي. وبصراحه عدنا بنتغطى واحنا نايمين يعني. خلاص بقى كل سنه وانتم طيبين. داخلين بقى على الشتاء وروايح الشتاء وايام الشتاء. مين بقى اللي بيحب الشتاء زيي ومين اللي بيحب روايح الشتاء زيي؟ اللي بيحب روايح الشتاء زيي يكتب لي في الكومنتات. طبعا بقى ايه شلت بقى ايه اللهم صل على النبي الخداديه كده. وركبت لها وش جديد، الوش بتاع الايه المخده. وايه وركبت لها طبعا الوش اللي هو بتاع نفس الملايه. طبعا انا بحب الطقم ده قوي. ما شاء الله فريحي كده وما شاء الله عليه بصراحه. ما شاء الله شايفين بقى السرير لما ترتب يا ولاد؟ شايفين؟ ما شاء الله. تسلم ايديا وحياة عيني. حبايبي والله. عايزه منكم بقى يا حبايب قلبي ايه اللايك الجميل بتاعكم والاشتراك في القناه فضلا وليس امر. يا احلى اخوات في الدنيا. كومنت جميل منكم كده يشجعني كده ان شاء الله، عشان باذن الله يبقى نعمل مع بعض روتينات جميله كده تعجبكم ان شاء الله يا حبايب قلبي. شوفوا انتوا عايزين ايه يا حبايبي، إيه تطلبوا طبعا مني. شوفوا انتوا عايزين روتينات ايه نعملها مع بعض، إيه عايزين اكلات ايه نعملها مع بعض. اكتبوا لي طبعا في الكومنتات وعرفوني وقولوا لي وانا تحت امركم يا حبايب قلبي. طبعا ظبطنا السرير بتاعنا. هو روتين بسيط كده في اوضه النوم. يعني ايه يعني ايه يا تنظيفات كده بسيطه كده يا حبايبي. طبعا بقى كان في حاجات بقى المكوى والاكسسوار العيال بقى مطلعينه. بتبقى ايه يا بنتي تمسك كده الطرحه بتاعتها وتكواها من قدام كده تظبطها يعني. والاكسسوار دي طبعا بقى الاستاذ محمد برضو يعني ايه برضو بيعمل بيه شعره وكده. فكانوا بقى مطلعين الحاجه ديت فاهميني. فمسكتها برضو طبعا ظبطتها كده وروقتها. بس بصراحه لما جيت بقى ايه يا بنات، روقت كده من غير ما نمسح. قلت لا لا. فرجعت تاني قمت ما ايه شايله الحاجه بصراحه. وقلت ايه اعملها تاني يعني امسكها بقى ايه انضفها كده واخليها فله شمعه من ورا. الزيت اللي هناك دي بقى يا اولاد يعني هتقولي يا ام محمد الزيت محطاه في اوضه النوم. والله يا بنات يعني هي جت كده فطبعا انا شلتها وحطيتها في جنب. عند طبعا المطبخ بتاعي يعني زحمه كده يعني. فان شاء الله كده ايه نجدد كل يعني ايه كل مره حاجه حاجه كده يا بنات. يلا يا حبيبه قلبي روتين كده بسيط وان شاء الله تطلعي منه بكل طاقه ايجابيه يا اخواتي. طبعا بقى جبت ايه جبت شويه بريل كده وحبه ميه وجبت طبعا كده ايه سلكايه كده وايه وقلنا برضو ايه نمسك المرايه بتاعتنا دي نمسحها كده. كان عليها دهان طبعا من مطرح الاوضه لان انا ما كنتش طلعت التسريحه بره. كانت التسريحه طبعا ما عرفتش اطلعها بصراحه ما طلعتش من باب الاوضه فاهمني. فكنت انا سايباها كده يعني ايه ادهن جنب يعني ادهن اوضه يعني جدار. وهو ايه وازقها في النص كده والجدار اللي خلصه ارجع تاني اتنقل على الجدار التاني. طبعا كده مسحتها طبعا كده بمدهن بقى اللي كان واقع عليها وكده. وخلتها يا حبايب قلبي شمعة منور ما شاء الله. خلتها شمعة منورة والله يا بنات. قولوا تمام يبقى تمام يا احلى خد في الدنيا. طبعا جبت المناديل ده. انا بحب امسح المرايه جدا بالمناديل يا بنات. المناديل ما شاء الله ما شاء الله جميله جدا. كان زمان اما كنا نيجي نمسح المرايات يقول لك امسحوها بالجورنال. عارفين الجرايد يعني او الجورنال
الجرايد يعني يا ولاد، عارفين الحاجات دي كنا نمسحها، يعني ايه، نغسل كده التسريحه زي ما انتم شايفينها كده الازاز، ونحط ورق الجرايد. ورق الجرايد ده كنا بنمسحها بيها بصراحه. بس طبعا بقى الدنيا اتطورت يا بنات، والمناديل طلعت بقى وكده، فايه اتمدنا شويه. مسحت طبعا كده المرايه يا حبايبي، وقمت برضو ايه، قلت اغسل برضو ايه اللي ايه، الرخامه اللي هي بتاعت التسريحه دي، برضو كان واقع عليا ايه شويه دهان كده بساط برضو، مسحتها برضو ايه، وخلتها ما شاء الله فل شمعه منوره بصراحه. طبعا بقى بعد ما مسحتها يا بنات، ايه، رحت بقى الحاجات ديت قلت برضو اشيلها وامسحها برضو هي كمان، اشمعنى هي. شلت طبعا بقى الايه الحاجات اللي موجوده بقى على التسريحه، الشامبو والكريمات والحاجات دي يعني. وقلت برضو ايه اعملها كده بشويه ايه يا بنات، بشويه بريل برضو كده، بحبه قلل، اي حاجه عندك يا حبيبه قلبي، يعني المهم ان هي تعمل رغوه، فاهمني. طبعا النظام والتجديد جميل قوي يا بنات، والله العظيم بدي يعني بصوا طاقه ايجابيه، وبدي روح حلوه كده للمكان. بجد حاسه ان انا قاعده ما هيش شقتي، حاسه ان هي شقه تانية بصراحه. بجد حاسه ان هي شقه تانية يا ولاد، والله العظيم. بس الحمد لله على كل حال، وواحده واحده كده ان شاء الله، وهنجدد مع بعض كده، وفاهميني. جت طبعا كده مناديل، وقلنا برضو ايه نمسح برضو الخشب بتاع التسريحه ده. طبعا ما عنديش اللي هو المصلى على النبي. هتقولي يا ام محمد ما بتعمليش باللي هو بتاع الازاز ده ليه؟ ما كانش عندي والله يا بنات، بصراحه ما جبتوش. فقلت الموجود يمشي يا بنات، الموجود يمشي، فاهميني. فطبعا ايه مسحت كده يا حبايبي بالمناديل، وايه وهرجع طبعا بقى ايه ارجع الحاجه دي تاني، ارصها كده واحطها تاني مطرح. طبعا التسريحه بتاعتي إيه نظامها مختلف، عندي الحته اللي فوق دي عاليه شويه، وعندي ايه يعني بشوف تسريحات كده بتبقى مسويه يعني ايه مع بعضيها كامله كده، تبقى المرايه بتاعتها، او اذا محطوط بقى مرايه بتاع اللي هي الازاز او رخامه، بتبقى كده ايه المرايه كده مسويه بعضها. لا انا مش كده، انا عندي حته في المرايه في التسريحه عاليه كده، والحته التانيه ايه، واطيه. فبصراحه يعني ما هياش حلوه بصراحه. بحب التسريحه اما تكون يعني ايه يعني مربعه كده ومع بعضها، تعرفي تحطي عليها حاجتك بقى، وترصي بقى علبه مكياج، وترصي حاجتك كلها عليها، فاهماني. طبعا دي كانت مذكره ايه. طبعا يا حبايب قلبي بقى ايه، بعد ما روقت التسريحه بقى جبنا المقشه وايه، وقلنا نكنس برده كده البلاط كده ونلمعه، رغم ان انا كنت منضفاه بعد ما دهنته وكده، وما شاء الله مسحته وخليته ما شاء الله عليه. بس بقى ايه، برضو جبت المقشه، وقلنا برضو يعني ايه حاجه تكون موجوده في الاوضه كده، فاهميني. طبعا بقى يا حبايب قلبي بابا كان موجود عندي، وكان نفسي والله العظيم ان انا اعمل فيديو واطلعه معايا في الفيديو. بس بصراحة ما كانش عندي اي وقت والله يا بنات، يعني كان موجود عندي بابا، وكان موجود عندي مروة اختي، وكان موجود عندي مرات بابا وكده. وبصراحة والله قعدوا معايا 3 ايام، يعني يا دوبك لسه ماشيين وخارجين. وقلت بقى ايه الفيديو ده كنت انا مصوراه بصراحة من قبل ما هم كانوا يجوا، من قبل ما كانوا يجوا بصراحة. فجم زاروني بقى، يعني ربنا يخلي لي بابا يا رب، ويرحم امي رحمه واسعه، ويرحم اموات المسلمين جميعا. وبصراحه والله كنت مبسوطه قوي بقعدتهم معايا. بس سبحان الله هي الدنيا بتجمع وتفرق يا بنات، والله الدنيا بتجمع وتفرق. تعالوا بقى ندعي كده لاخواتنا في فلسطين وفي غزه وفي سوريا وفي جميع البلاد العربيه، ربنا ينصرهم نصرا عزيزا مقتدر بحق لا اله الا الله. طبعا دي منظر الاوضه بعد ما انا خلصتها يا حبايب قلبي. يا رب الفيديو كده يكون عجبكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد يا حبايب قلبي. وباذن الله باذن الله هنعمل روتينات قويه جدا مع بعض ان شاء الله، بس بتشجيعكم ليا. واشوفكم على خير، ومع الف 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 سلامه يا احلى اخوات في الدنيا. سلام.